والسبب أن هذا الحديث تضمن دعاء فريدا لأهل الحديث، وهو أن ينضر الله وجوههم، أي يجعلها جميلة باهجة مسرورة منورة. وفي نظري أن هذا الدعاء هو كناية عن دخول الجنة والنظر إلى وجهه سبحانه وتعالى، ذلك أن هذه النظرة بهذا المعنى ذكرت في القرآن مقترنة بهذين الأمرين. ففي سورة القيامة يقول الله سبحانه وتعالى: وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. ناظرة أي موصوفة بالنظرة التي هي الحسن والرونق والجمال المعنوي مثلا والحسي أيضا. وإلى ربها ناظرة بالضاد المشالة معناها متمتعة برؤية الله سبحانه وتعالى في الآخرة. وفي سورة الإنسان يقول سبحانه وتعالى: إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. فكانت النضرة مقترنة أيضا بالجنة. وفي سورة المطففين يقول سبحانه وتعالى: إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم. فذكر النضرة وهي نضرة النعيم وفي الجنة، وقال ينظرون على الأرائك ينظرون وحذف المعمول. والقاعدة أن حذف المعمول يوذن بالعموم، فيصدق بأقل منظور وبأعلى منظور، ولا أعلى من رؤية الله سبحانه وتعالى، زيادة على ما يرشح هذا المعنى من اقتران الأمرين في سورة القيامة: ناظرة إلى ربها ناظرة. وما يرشح هذا المعنى أيضا في نفس سورة المطففين حينما تكلم سبحانه وتعالى على المكذبين فقال: كلا بران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. فالمكذبون محجوبون عن الله لا يرونه. ولما قال ينظرون ظهر أن المقصود نظرة الله سبحانه وتعالى. وقد قال الإمام الشافعي في هذه الآية رضي الله عنه: لما حجب قوما بالسخط دل على أن قوما يرونه بغيضة. فلا شك أن المحجوبين مسخوط عليهم، والذين يرونه برضاه سبحانه وتعالى عنهم. وهذا شيء عظيم جدا لأهل الحديث، فلذلك اندفعوا يدونون ويكتبون ويرون. وهذا الموضوع موضوع النظرة والجنة ورؤية الله سبحانه وتعالى يطرح علينا موضوع الرؤية من أصله. وموضوع الرؤيا يهم كل مؤمن وهو مطلب لكل مسلم وكل مؤمن، وهو أيضا متعلق بالعقيدة، فلذلك لا بأس من الإشارة إليه ولو إشارة خفيفة، لا سيما وهذا المنبر الحسني يهدف إلى توعية الشعب بحقائق دينه، فلنشير إلى ذلك إشارة خفيفة. فإن رؤية الله سبحانه وتعالى عندنا معشر أهل السنة جائزة وواقعة أيضا، ليست جائزة فقط وداخلة في حد الإمكان، بل هي واقعة في الآخرة. والمعتزلة يعارضون فيها ويمنعونها ويحيلونها أصلا، ويؤولون ما ورد فيها من هذه الآيات، ويرفضون الحديث الصحيح الذي ورد فيها. ونشير إلى كلامهم ونعقب عليه باختصار. فقوله تعالى وهو الآية الصريحة في المعنى: وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، قالوا إن المقصود بها إلى ربها ناظرة إلى رحمة ربها ناظرة أو إلى رضا ربها ناظرة. وناظرة هنا بمعنى منتظرة، كما في قوله تعالى: لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، غير منتظرين نضجه وطهيه وتحضيره. والقضية معروفة ونزلت فيها آية، لأنهم الصحابة دخلوا في دعوة النبي صلى الله عليه وسلم في مناسبة معروفة فأطالوا الجلوس، وكان الطعام لم يهيأ بعد، وبعد
الطعام أيضا جلسوا يتحدثون فقال ولا مستأنسين لحديث. فالمهم هو قوله غير ناظرين إناه، غير منتظرين تهيئه وطهيه. هنا المفعول مذكور. وفي قوله تعالى إلى ربها ناظرة فيه تعدية ناظرة بمعنى رؤيا إلى ربها بالحرف تقوية له لتقديمه على العامل، فلا مجال هنا لأن نقول إنها بمعنى منتظرة لرحمة الله، والأصل عدم الحذف، فلا نقول إن إلى ربها ناظرة إلى رحمة ربها وإلى رضوان ربها، فهذا مجاز بالحذف، والأصل عدم الحذف. وقالوا أيضا الله سبحانه وتعالى يقول لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. الله سبحانه وتعالى لا تدركه أي لا تحيط به الأبصار، هكذا يفهم من كلامهم على حد إن لمدركون، أو قوله تعالى أيضا في فرعون حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت. فمعنى ذلك أنه لا تحيط به سبحانه وتعالى ولا تعرف كنهه وحقيقة ذاته الأبصار، وهذا صحيح نحن أيضا نقول به. ولكن هناك في هذا الإدراك مقامات، أقل ذلك الرؤية، ورؤيته هي جزء قليل من الإدراك، كما في المعرفة أيضا، فإننا لا نعرف كنه الله سبحانه وتعالى ولا ذاته ولا حقيقته، ولكننا نعرفه بأوصافه وبأسمائه، فجزء من المعرفة عندنا ثابت وغير مشكوك فيه، بل هو واجب، أول واجب على من كلف ممكنا من نظر أن يعرف الله ورسوله بالصفات إلى آخره. وأما المعرفة الحقيقية لذاته سبحانه وتعالى فإن ذلك ليس في طاقتنا ولا ننفي معه المعرفة. وقالوا إن رؤية الله سبحانه وتعالى تقتضي الجهة، والله تعالى ليس في جهة، لأن الجهة إنما تكون للأجسام وللهيئات والصفات، والله سبحانه وتعالى ليس بجسم. نقول هذا ممنوع لأننا نقيس أمر الدنيا على أمر الآخرة، وأمر الآخرة ليس على أمر الدنيا قطعا. ثم إن هذا الاحتمال غير وارد، لأن الجهة هي بالنسبة للرائي لا للمرئي، وإذا كان الموجود لا يصح أن يكون في غير مكان، فإن أمر الآخرة كذلك أيضا ليس على ما نعهد، على أن الجهة بمعنى العلو هي ثابتة لله سبحانه وتعالى في النصوص. الله تعالى يقول آمنتم من في السماء، فذكر من في السماء، والأحاديث الواردة في ذلك كثيرة. النبي صلى الله عليه وسلم لما أقر الجارية التي سألها أين الله وأشارت بيدها إلى السماء أقر على ذلك، معناه أن الله سبحانه وتعالى يمكن أن ننسب إلى جهة العلو إليه. وكذلك حديث ينزل ربنا سحر كل ليلة إلى سماء الدنيا يقول ألا مستغفر فأغفر لا، ألا داع فأستجيب لا، ألا كذا ألا كذا، يفيد أن الله سبحانه وتعالى في جهة العلو. وكذلك أيضا من معروف أن السماء هي قبلة الدعاء، فنحن لما ندعو نتوجه إلى السماء وإلى العلو، والمدعو قطعا هو الله سبحانه وتعالى، لأنه في الإسلام لا يصح أن يدعى غيره. فهذه أشياء كلها تشير إلى أن جهة العلو على التعظيم وعلى الإجلال هي ثابتة الحق سبحانه وتعالى. وقد ألف في ذلك الحافظ الذهبي كتابا سماه العلو للعلي الغفار، وهو مطبوع ومعروف. بقي أن نقول إن كذلك أيضا من ناحية العربية قالوا لما سأل موسى عليه الصلاة والسلام رؤيا من الله سبحانه وتعالى وقال ربي أرني أنظر إليك، قال لن تراني، ولن لتابيد النفي. قلنا هذا ممنوع، ليست لتابيد النفي قطعا، وإنما هي للنفي في المستقبل ولتأكيد في بعض الأحيان، أما التابيد فغير مسلم. والأمثلة على ذلك كثيرة، لن نبرح الأرض حتى لن أبرح حتى يدن لي أبي، لا نبرح علي عاكفين، لن أكلم اليوم إنسيا، فقل لن تخرجوا معي ولن تقاتلوا معي عدوا إلى آخره. فهذه كلها ليست داخلة على شيء مستحيل بحيث يقال إنه لا يمكن. وقال أبو طالب
يخاطب ابن أخي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم: والله لن يصلوا إليك بجمعهم حتى وسد في التراب دفينا. فعلا واردة كثيرة في اللسان العربي وفي كلام الله سبحانه وتعالى، ولكن ليس لتابدين في قطعة. ومن يرى النفي بلا مؤبدا فقوله ردود وخلافه عضوضا، فحينئذ ثبت أن هذا الاحتجاج غير وارد. قوله هنا أن هو سبحانه وتعالى يقال وردت فيه كذلك أيضا الأحاديث وهي متواترة وصحيحة. ومعلوم أن المعتزلة ينكرون كثيرا من الأحاديث لأنهم يعتمدون على العقل، وحكمت المعتزلة العقل، ولكننا نعرف أن الإسلام دين نقل وعقل، ولن يكون نقلا وحده قط، ولن يكون عقلا كذلك أيضا وحده قط. ولو كان عقلا وحده لما بعث الله الرسل، فإن هناك أشياء لا تعرف من طريق العقل أبدا. وقد وقف الحكماء والفلاسفة من أول الدنيا إلى الآن أمام حيارى، ولولا أن الوحي ينقذ الموقف لما وصلوا إلى أي حقيقة، فلا بد منهما معا. فلذلك نقول في الحديث الصحيح الذي سأل الصحابة النبي صلى الله عليه وسلم: هل نرى ربنا؟ قال نعم. هل تضامون في رؤية البدر ليس دونه سحاب؟ هل تضارون في رؤية القمر ليلة البدر ليس دونه سحاب؟ هل تضامون أن ينضم بعضكم إلى بعض لأجل أن تنظروا القمر؟ هل تضارون أن يضروا بعضكم بعضا بالتدافع وما إلى ذلك؟ قالوا لا. قال: فكذلك ترون ربكم يوم القيامة. وهذا الحديث من المتواتر الخاص، التواتر الذي حصل على العدد الأعلى في التواتر. ولذلك يشير الشيخ التودي بن سودة رحمه الله بقوله: ومما تواتر حديث من كذب علي متعمدا، ومن بنى لله بيتا محتسب، من بنى لله بيتا مسجدا ولو قدر حقيقته، ورؤية شفاعة والحوض ومسح خفين. وهذه بعض، هذه من المتواترات الكثيرة الدلالة. فرؤية متواترة قطعة، وإنكار حديثها من المكابرة. يأتي هنا سؤال: كيف شبه رؤية القمر برؤية الله سبحانه وتعالى والله أعلى وأجل؟ قلنا إنه قد يقع التشبيه بالأقل، وذلك للتوضيح وللتقريب، لأن التمثيل إنما هو وسيلة من وسائل التوضيح. انظر إلى قوله تعالى: الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس. فأين نور الله سبحانه وتعالى من نور المصباح أو المشكاة في المصباح في مشكاة؟ هذا لا، ولو كانت هذه الزيت ما كانت، فهو دليل على أنه يمكن أن يمثل الأعلى بالأدنى والأكثر بالأقل. ومن اللطائف في هذا الباب أن الشاعر أبا تمام مدح الأمير أحمد بن الخليفة المعتصم العباسي في قصيدته المشهورة ما في وقفك ساعة من باسي، وشبه الأمير بأربعة من رجالات العرب، فقال: إقدام عمرو في سماحة حاتم، في حلم أحنف، في ذكاء إياسي. وعمر هذا الذي شبهه به في الشجاعة هو عمرو بن معدي كريب الزبيدي فارس العرب وشاعرها، وصهر أبي بكر الصديق على أخته أم فروة. وحاتم هو المشهور والمضروب به المثل في الجود، والأحناف هو الأحناف بن قيس سيد بني تميم المضروب به المثل في الحلم والصفح والمسامحة مع القدرة. وإياس هو قاضي إياس بن معاوية قاضي عمر بن عبد العزيز على البصرة، وكان يضرب به المثل في الزكانة والحدق والفهم. فقام هناك الفيلسوف الهارى أبو نصير الفارابي وقال: الأمير فوق ذلك ما زدت على أن شبهت الأمير بأجلاف العرب. وهذا ليس بصحيح، هؤلاء الأربعة ليسوا من أجلاف العرب، بل هم من خاصة الخاصة، ولا سيما الثلاثة الآخرين الثلاثة. وأما حاتم فهو وإن كان جاهلي فقد أثنى عليه النبي صلى الله عليه وسلم لما وردت ابنته سفانة عليه فقال لها: إن أباك كان يحب مكارم الأخلاق. فهذه لا شك أنها عنصرية تركية في الفارابي.
ولكن شاعرنا أبا تمام لم يستسلم ولم يسكت عن الجواب، فأطرق قليلا ثم رفع رأسه وقال: لا تنكروا ضربي له من دونه مثلا شرودا في الندى والباسي، فالله قد ضرب الأقل لنوره مثلا من المشكاة والنبراس. ونظرت القصيدة بعد ذلك فرؤي أن البيتين ليس فيها، مما دل على أنه ارتجلهما في مساعته. ومما يدل على أن المشبه به الذي نرى أنه قوي قد يكون ضعيفا. قول هذا الحوار القصير الذي جرى بنا عمران بن حطان من زعماء الخوارج وشعرائهم وامرأة وزوجته، قالت له: أستزعم أنك لا تقول في شعرك إلا حقا؟ قال: بلى. قالت له: فأخبرني عن قولك. فكذاك مجزأة بن ثور كان أشجع من أسامة. مجزأة بن ثور قائد، وأسامة اسم الأسد كما هو معروف. أيكون رجل أشجع من الأسد؟ قال: إني رأيت مجزأة بن ثور فتح مدينة ولم أرى أسدا فتح مدينة. فهذا الذي نعتقد أننا لما نقول زيد أسد شبهناه بالأسد في الشجاعة القوية في الأسد، هو على خلاف ذلك إذا حققنا النظر. فهذه مسائل ما يتعلق بهذا المطلب، وهو مسألة وهي قضية رؤية.